أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمن تذاكر جيران بذي سلام مجست دمعا جرى من مقلة بدم أمهبت الريح من تلقاء كظمة وأومض البرق في الظلماء من عظام. فما لعينيك إن قلت اكففا همت وما لقلبك إن قلت استفك يهمي. أيحسب صب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. لولا الهوى لم ترق دمعا على طلل ولا رغت لذكر الباني والعلم. فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد خطي عبرة وضل مثل البهار على خديك وعنم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقان والحب يعترض اللذات بالألم. يا لائمي في الهوى العذر معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. عدتك حالي سر بمستدير عن الوشاة ولدعي بمنهسم. ما حدني النصح لكن لست أسمعه إن المحب عن العذال في صمام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أماراتي بالسوء ما تعظم من جهلها بنذير الشيب والهرام. ولا أعدت من الفعل الجميل طير ضيف ألم برأسي غير محتشم. لو كنت أعلم أني ما أوقر كتمت سرا بدلي منه بالكتم. من لي برد بماء من غواياتها كما يرد جماح الخيل باللجوم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النهيم. والنفس كالطفل حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. فاصرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسيم. وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا
تسيمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم فيه. وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ظلمت سنة من أحيا الظلم إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورم وشد من سغب أحشاءه وطوى تحت الحجارة كشحا مترف الأدم وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيام شمم وأكدت زوده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة ما لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قولي لا منه ولا نعم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطات العلم أو من شكلات الحكم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم دع مدعة النصارى واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف انسب إلى قدره صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبان مولده عن طيب عنصره يتيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس ونقم وبات إيوان كسرى وهو منصدع كالشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنار ساهي العين من سدم والساء ساوة أن غادت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمي كأن بالنار ما بالماء من ملل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم
عم وصم فعيلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لا تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوجلا. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقام مثل الغمامة أن سار سائرة تقيه حر وطيس أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار. فالصدق في الغار والصديق لم يرم وهم يقولون ما بالغار من أريم ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وعن عال من القطوم ما سمني دهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا من غلام ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم. لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محب. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعني ووصفي آيات له ظهور نار القرى ليلا على عالمي. فالدر يزداد حسنا ومنتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم. فما تطاول آمال المديح لا ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاني وعن
لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تلوم محكمات فما تبقينا من شبه لذي شقاق وما تبغينا من حكم ما حربت قط إلا عاد من حرم عاد الأعادي إليها ملقي السلام ردت بلاغتها دعوى معارضها رد الغيور يد الجهان يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم العفو نصاحته سعيا وفوق متون العينق الرسم الله ومن هو الآية الكبرى لمعتبرين ومن هو النعمة العظمى لمغتنم الله سريت من حرمين ليلا إلى حرمين كما سرى البدر في داج من الظلم الله بت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لا تدرك ولم ترمي الله وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقدم مقدوم على خدم الله ولم في موكب كنت فيه صاحب العالم الله حتى إذا لم تدع شأوا لمستبقين بين الدنو ولا مرقا لمستنم الله خفت كل مقام بالإضافة نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي الله كيما تفوز بوصل أي مستترين عن العيون وسير أي مكتتم الله فخست كل مقام من غير مشترك فخست كل مقام من غير مزدحم الله وجل مقدار ما وليت من رتب وعسى إدراكما وليت من نعم الله بشرى لنا معشرات إسلام إن لنا من العناية مكنا غير منهدم
منهدم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم الله بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم الله لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله قلوب العدا أنباع بذاته كنبات أجفلت غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما على وضمي ودوا الفرار فكانوا يغبطون به أشلت مع الإقبال والرخام تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرم إلى لحم العيدا قارم يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتقم من كل منتدب لله محتسب يستو بمستأصل منه وظالم يستو بمستأصل للكفر مصطلم حتى غدت ميلاد الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحيم مقبولة أبدا منهم بخير أب وخير بعل فلم تيتم ولم تئم هم الجبال فسر عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مصطدم وسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا فصول حذف لهم أدهى من الوخم المثير البديع عمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام والكاتبين عمر الخد ما تركت أقلامهم حرف جيس من غير منعجم شاكي السلاح لهم سمات ميزهم والورد يمتاز به سمار نسا
إذ قلداني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم. أضعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم. فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتري الدين بالدنيا ولم تسمي. ومن يبع آجلا منه بعاجله يبن له الغبن في بيع وفي سلم. إن آت ذنبا فما عهدي بمنتقد من النبي ولا حبلي بمنصرم. فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم. إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم. حاشاه أن يحرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم. ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحيا ينبت الأزهار في الأكم. ولم أرد زهرة الدنيا التي اقتطفت يدا زهير بما أثنى على هرمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك إذ علو بالحديث العميم. الله ولا يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم. الله فإن من جودك دنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. الله نفس لا تقنطي من زالة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم. الله لعن رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل رسالي غير منخرم. والطب بعبدك في دارين إن له صبرا متى تدعو الأهوال ينهزم. الله وذن صحب صلاة
وأطرب العيسى للعيس به ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل وصحبه التابعين فهم أهل التقى والنقاء والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى رامي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي كل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في باطن حرام واسمه قسم من أعظم وهذه بردة المختار قد أدمت والحمد لله في بدء وفي سقم أبيات أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 يسر بها أمرنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فاقضي بها ديننا يا واسع أبياتها قد أتت 60 مع 100 فاشفي بها مرضانا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فاغفر بها ذنبنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 وسع بها رزقنا يا واسع الكرم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فاحفظ بها مصرنا يا واسع الكرم محمد خير من يمشي على قدم محمد باسط المعروف جامع محمد صاحب الإحسان والكرم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ثابت الميزان
الأمة والعلماء محمد سيد طابت مناقبه محمد صاغه الرحمن بالنعم محمد صفوة البحر وخيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك لضيف مكرم محمد جاره والله لم يضام محمد طابت الدنيا ببعثته محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا محمد نور الظلام محمد قائم لله ذو إمام محمد خاتم للرسل كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء ومعدن الأسرار ومنبع الأنوار وجمال القولين وشرف الدارين وسيد الثقلين المخصص بقاب قوسين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونظر بعدد كل معلوم لك يا حي يا قيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات آمين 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 يا رب العالمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصاحب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا
واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دعاء إلا عجبته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا طالب العلم إلا علمته ووفقته ويسرته، ولا مظلوما إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أجود الأجودين، يا أجود الأجودين، يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من أظهر الجميل وستر الخبيث ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو، ويا حسن التجاوز، ويا باسط اليدين بالرحمة، ويا سامع كل نجوى، ويا منتهى كل شكوى، ويا كريم الصفح، ويا عظيم المن، ويا مقيل العثرات، ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا رب، ويا سيدي ويا مولاي ويا رغبتي، أسألك ألا نشوئ خلقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين.